ربي يهلك. يوم الحديث. دقيقة. هاي. خلينا نشوفوا تتصلح. ما تصلحش. علاش نعرفهم تحكم عليه؟ ولادي. علاش نحكم تحكم عليه؟ رئيس محكمة وحبسنا نحن اخر واحد. رئيس محكمة مش وي نعم وكذا، وقالها اسمعي دخلت لها رئيس محكمة وبدت ما ثم، قالت لي فاضل سيء وروحنا 5 يا ايام فاضل. نحسب نعم. فيهم يا وما فاضل. والله ما فهمناش. صار منا سي علاء. يا فاضل. ما عاد سي علاء. يا فاضل. نعم. علاش نهدوا 10 سنين على خلاف بسيط؟ هديتها. قسما بالله يا وجناحي الحكاية دي لا اتكسر. فهم منها. وما عادش قسماً فيه. بربي. نايا الاول ما عادش ولا أما هو تسمع بي انا هو عرست ولا بالحق عملت. سيء، اللي هتهز تمادى التليفون وتكلمك في واحنا شيء انت اللي آخر. بالحق تهددني. عنده حق. نايا هذيك كرهتني في كل شيء. كرهتك ناي كرهتك. ما عادش. نعم. فاطمة. نعم. تنجم تكون في الدنيا هذية عطيت لراجلك ولأولادك ولعائلتك وصغارك وعطيت كل شيء، لكنك نسيت حاجة. لا والله ما نسيت، والله ما نسيت يا سي علاء. وحدي. والله العظيم اللي ياخذ في حقه. ثم قسما ربي. بالله يا سي علاء. يا ربي تهلكني. نقسم بالله، نقسم أتظلم. بالله. فاضل. نعم. المشكل الكل على الصغار، مش ما فهم انا حتى شيء. صار وصلت جيت معاك. ما فهم حتى شيء. جيت معاها ومش خلينا نكمل. صغير. لحظة، سامحني. لحظة، لحظة. سامحني، وصلت جيت معاها ووافقوني في صغير وفرحين الناس كله، قلت ارجع على بنتي، وبنتي نسيبي قال لي انا مولادة انا مولادة. قلت لها ما يسالش خذي باص تبدلي معايا. يا ولدي غيروك، يا بس ولدي يس. تبدلي معايا. ياسم قاعد يا نفس فاطمة، نطلع للكوري نفس تحلفش. الحوايج. لحظة. قاعد للكوري لحظة. نمشي يا ما عادش فيها. فاطمة. نعم. خليني نتكلم وما نعطيك تكلم كلمة لما تكلم تجاوب. تكلم على روحك بابا. يا فاطمة. نعم. الدنيا هذه نجم نكونوا نعطيو فيها كل شيء. صحيح. جزئيات في الدنيا مهمة زاد. صحيح. خلينا نتكلم مثالي، اسمعني. اسمعني، وقد تكون فاتتك جزئيات صغيرة في الحياة الزوجية، معناتها ما يلزمكش تكون كاسحة شوية. قسما بالله قلت لك يا سي ولا علاء حياة لا في فهم. الدين، اعطي قسماً فرصة لراجلك واعطي فرصة لروحك. وقسما بربي لا فهم منها الحكاية اللي يحكي فيها هو. مرة عادك مش باش تتفضل، باهي سؤالي ليك، يفتح هذا لا ما السلطان تروح يفتحش. ليلة لدار. لا ما يفتحش، لا ساكن في جبل ساكن. قرار نهائي. قرار نهائي. شكرا لك يا سيدي. يعيشك يا سي علاء. كا. ربي معك. يسلم. لا ما اقعد خالتي فاطمة.